واحد الرقم كيخلع وواحد الحقيقة كتصدم ديال العدد ديال النساء اللي تيجيو عندي تيكونوا كيعانيو بزاف، كيعانيو الامرين مع واحد الازواج اللي ما اختاروهمش، اللي مشاو عندهم هروبا من واحد الاب اللي كان كيعاملهم خايب، اللي كان كيعايرهم، اللي كيحط كرامتهم في الارض. كاينين اباء اللي دايرين بحال هكذا، والتعليقات اللي غيقولوا لي لا انت كتشجعي على سخط الوالدين، هذا ماشي l'objectif ديال هاد la vidéo. Âmes sensibles s'abstenir، الله يعطيكم الخير. كاينين اباء دايرين بحال هكذا، كاينين اباء اللي كيقللوا بقيمة وليداتهم، كاينين اباء اللي تيقردوهم، كاين اباء اللي تيعطيوهم الهضرة القاصحه، وكاين اباء اللي تيشوف عندهم النهار الكبير ويشوفوا ولادهم محطمين. كاينين حيت هما براسهم عندهم عقد نفسيه، d'accord. Donc هاد البنيتات هادو اكبر خطا كيقدروا يطيحوا فيه هي انه اول واحد كيجي في طريقها كتمشي كت engager معاه وكتمشي تتزوج به وهي ما عارفاش كيفاش داير، كتهرب باش كتقلب على الامان في جهة اخرى. كتلقى واحد السيد كيقللها من قيمتها ويعايرها ويدير المقارنات، لانه هاد السيد هذا ما هو الا نتيجة للقناعات ديالها اللي جذبوه ليها. Donc ماشي وحده، ماشي جوج، ماشي 10، ماشي 20، ما يمكنليش نوصف لكم العدد ديال هاد النساء اللي تيعانيو من هذه المسالة. الله يعطيكم الخير. الا كان عندكم مشكل مع الاب ديالكم، حاولوا عرفوا راسكم انكم غيكون عندكم واحد العقد اللي خصكم تخدموا عليها، وبالادراك ان شاء الله غتخدموا عليها باش تقدروا تجيبوا لكم la bonne personne ان شاء الله، الشخص المناسب.